وبركاته. لا مهاوي ورده والله مهاوي. تسلم لي تسلم لي، حس حس. قسما بالله يا مهاوي لو ما انا مرتبط الا ارتبط بيك. اثنين وثلاثة. تدرين انا اكتشفت الشغلة اليوم كلش حلوة فن الشنية. شنية؟ اكتشفت انه حياتي القديمة كلها غلط. راح تقولي لي ليش؟ ليش؟ اكتشفت شغله كلش حلوة بالحياة. وهي؟ انه ترتبط ببنيه تحبها وعينك ما تقض البصر ابد، شكو بنيه حلوة تضحك عليها وتتحسر. اي هاي يعني حتى تزوجت ما تزوجت هذا شيء ضروري عند الشباب وعند البنات. يا محمد اليوم انا ما خليت بنيه ما ضحكت عليها، فدوى الله كلن حلوة. لا لا نسيت. ابد ما رفعت عيني على بنيه، مو ابو فهد؟ ابد. انا قلت لي ما يصير تقولين bye، شو اسمه مو؟ هسه راح اجيب لك اياه حبي، سلمي علي. هسه انا ننزل ونروح. اي. هناء قسما بالله، قسما بالله يا هناء وهذا خلقه. رحمه شبيش رحمه. ربك ما يعطي كل شيء كامل، كمال اي لله. والله اي والله. والله. ايه. الجيش كان منور، فجأة طفت الكهرباء. والله كان طفت الجيش الكاميرا. يشع نور. حتى شفت ال curly شلون كان طالع. من اليوم رايح يشطب ال straight وكنا curly. curly. شنو يشرب straight؟ عايز تلبسين سروال. ها؟ انت مو تقولين يشطب ال straight، لا عاد ايش تلبسين بجايم؟ منو curly؟ احنا بدنا نحكي على ال curly straight. لا ال straight اللي هو الشعر رجاء احجبوا واقعدوا. شكو. خلي يقعدون عمي يجيبوا لي ما ادري شنو هو. زاهية هاي منطقة حس حس. الله عليك. والله ضحكنا. منطقتي يا شيخ. بس منطقة بس قوي. والله الزاهية أنا مو الزاهية بالشارجة. ايه. ايه ترى منطقة. قسما بالله يا هناء اليوم طالعه صدق مرة، يعني صدق، يعني مغير وجهك وعبالك مو هناء، والله عبالك ما ادري شنو هي. اول مرة يصدق. اقول لك بس سؤال. انا مركز وياها، انا اخطب لك اياها. شكرا، هذا من اقول ذوقك. صدق مدورين زلمة، اقسم بالله صحيح. ها؟ انت مو ذاك اليوم قلت لي دور زلمة؟ ابو باي صدق هناء دور زلمة، ثلاث اربعينيه جاده. أربعينية في عينك يا طايح الحظ، منو قال لك أنا أربعينية؟ ليش تخرب على أمي؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ أنا متزوج جبت بقلبي. هسه انا راضي، ايش عليك انت؟ هو راضي بيك اربعينيه، ايش عليك انت؟ بس اكو شروط. الروز رايس تزز بس لحظة. ايه ايه. الروز رايس. طبعا حجك ورجه ورجعه. اول شغله الروز رايس تسجل باسم اختي. كفو تدلل. اضافه. لا انا ما يهمني هاي السوالف، يعني اهم شيء اضافه الرجال يعني. الى الفلة مالتك والمزرعه مالتك مال اللي تروح اللي يعني كل خميس وجمعه تقعد بيهن يسجل باسم اختي. اقول لك حسام. البيت مال جميرة يسجل باسم اختي. كاف لا تلح. ها شو خليت على الرجال؟ حس انا ما حس. احب انا ما احب اختي تضوج بالبيت، فسجل لها مطعم اللي فتحته هسه جديد بقطر باسمها على مود تحس يعني تحب تشتغل. لا ما عادي عادي، هاي الاشياء ما تهمني، اهم شيء الرجال يعني اخلاقه. عادي عادي قابله، هي ما تهم الاخلاق. ابو الاخلاق. نعم. مو دا احكي وياك اني. يا اخي شنو طويل؟ شو تريدين انت؟ طويل طويل، ايه، ما ادري شو تفكر، بس ما ادري ليش مركزه على الطول. يعني طويل القامه. اجل اجل. اقول لك دا تسمعوني لو لا؟ اسمعك اسمعك، بس قاعد ملتهين بخطوبه. ها مو دا احكي وياك اني، لا اشر لك يلا تحس شنو انت، يعني بس سؤال. نعم. إيه، عافيه. من احكي وياك رد علي راسا. شو وخر العلم العراقي؟ سناب. لا، ما اسمح لك، انا كل شيء ولا علم العراق، ابد ما نزله. وخره. شغل الموطن ابو فهد. بس وخره راح يلا ها. شديت الاشقراني اني. قولوا هماتين نطرب على الغريبة، يا تو دا يحاول جهده، دا يتعب هواي على نفسه. تصدقين رحمه اشتقت، والله العظيم اشتاقت لهاي الفقره، والله العظيم. لا حبي لا تشتاقي. وحضرت ليوم اليوم كله قاعدة اقلب الصور. نبي الطاقية، المشكلة عند نفسها. سرقوا تلبسها. قوية. دائما يقولون تحترم المرأة تحترمك. لا مستحيل. المرأة مو قعطوطة، مو جاهل انت، عيب عليك لما تضحكين العالم علي، ترى عيب. يعني هسه شنو كيفتي انت؟ كيفتي؟ احتمال اصير رجلك المستقبلي، باكر شو تقولين لجهالك؟ باكر شو تقولين لما تصيرين جده ويطلعوا لك الفيديو؟ شنو هاي؟ بعد انطيني اكثر reaction. رحمه من قاعد تغصب بي. ما تشبهني ما تشبهني، طلع فد شي يشبهني. قسما بالله اكثر انسان يشبهك هو هاي. لا طلع شي يشبهني. ها؟ رحمه هدي هدي، رحمه هدي. لحظه، لا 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 لا، لحظه لحظه، هنا قال طلع شيء يشبهني. حلو. حيدر يا بعدي، thank حلو حلو. على الفيس. طلع لك شيء يشبهك. هاي بيتك. وين انت؟ ما موجود. هنا. ما حبيبي. هذا قولي هذا همات ما يشبهني، هذا الشيء الوحيد اللي يشبهك صراحه. اوه، هنا سوف اسكت قليلا. سكتك رحمه. ها؟ بعد لا تطلعين اي قصف، انا نصيحه مني لك بعد، حرامات والله. انا اعرف هاي الدروب حافظتها حتى يسكتني. يلا ما راح اطلع لك صور باقي، خلاص. هنا ممكن تنفذين على مود اروح اشوف مستقبلي؟ اغنيه عن العراق. روح روح شوف مستقبلك. والله انا مستقبلي قدامي بصراحه، بس يعني قاعد اشوف. عفيها الخاطر، روح عني. نعم. عفيها الخاطر. روح والله تدلل، خلاص. ها؟ ايش قد تحب انه لو لابس احمر كل ما اقول. يلا على السناب كذا. شنو على السناب؟ خطوبه غير. ادري تخطبها بالسناب وانت تزوجوا بالواتساب. لا هذه موضوع يمك حسن. الحفلة بث على التيك توك. يلا bye. مهرها 40 اسد. منو؟ المهر بس شنو؟ والله، 40 بس. اسد؟ شنو ها؟ 40 اسد؟ انا صدق شنو 40 اسد؟ 40 نسيتها، على بالي هوايه، بس قفيلي. شنو 40 اسد؟ 150 اسد. شنو؟ 150. مليون. ها. ما اريد دعم. خلاص 1000. تريد؟ لا عادي والله. لا تظلين ما تفتهمين، معناتها مني على مود شنو؟ على مود يعني افتهمي، على مود انت ما تهمج الفلوس. طبعا انا ما تهمني، فليش تقول لي خلاص، يدعمني؟ 800 ما أسد. يصير ما يصير، لا تقول لي يدعمني، ما يصير. ما تهمج الفلوس انت.